غادي نستجب النداء رشفاء الريف وغادي نشارك في مسيرة 20 يوليوز. علاش؟ أولا لأن لا يعقل بالنسبة لي كمواطن أن مواطنين كيطالبوا بحقوقهم شرعية يعتقلوهم ويسجنوهم ويشوهوا لهم السمعة ديالهم. ثانيا هاد المطالب راه مطالب ديالنا كاملين حنا المغاربة، المدرسة، المستشفى، البنية التحتية، الحرية، مطالب ديالنا كاملين، ماشي مطالب فقط ديال الريف. وثالثا راه الا ما شاركتش راه كنفتح الباب اننا نرجعوا للور، اننا نرجعوا لسنوات الرصاص، ان ولادنا كيتعتقلوا، غنرجعوا للحقره اللي ما عمرنا كنا فيها. ويراه ساهل علينا اننا نتقدموا، يطلقوا المعتقلين ديال الريف ويلبيو المطالب ديالنا فقط. هذا هو المطلوب. اذا راه غادي نشارك.